على بركة الله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. يسحب أي عارض من مس أو سحر أو عين أو حسد يسبب ضعف السمع والطنين في الأذن. بسم الله. يسحب أي عارض من مس أو سحر أو عين أو حسد يسبب ضعف السمع والطنين في الأذن. بسم الله. يسحب أي عارض من مس أو سحر أو عين أو حسد يسبب ضعف السمع والطنين في الأذن. بسم الله. تعالج الأذن الآن ويسحب أي أذى فيها ويعالج الموضع. بسم الله. تعالج الأذن الآن ويسحب أي أذى فيها ويعالج الموضع. بسم الله. تعالج الأذن الآن ويسحب أي أذى فيها ويعالج موضع الأذى. بسم الله. تعالج الأذن الآن ويسحب أي أذى فيها ويعالج الموضع. بسم الله. تعالج الأذن الآن ويسحب أي أذى فيها ويعالج الموضع. بسم الله. تعالج الأذن. بسم الله. تعالج الأذن الآن ويسحب أي أذى فيها ويعالج الموضع. بسم الله. تعطل وتدمر أي أسحار من الشياطين وضعت في الأذن. بسم الله. تعطل وتدمر أي أسحار من الشياطين وضعت في الأذن. بسم الله. تعطل وتدمر وتحل أي أسحار من الشياطين وضعت في الأذن. بسم الله. تعطل وتدمر أي أسحار من الشياطين وضعت في الأذن. بسم الله. تعطل وتبطل وتدمر أي أسحار من الشياطين وضعت في الأذن. بسم الله والله أكبر. تحرق كل عقدة عين وسحر وحسد في الأذن. بسم الله والله أكبر. تحرق كل عقدة عين وسحر وحسد في الأذن. بسم الله والله أكبر. تحرق كل عقدة عين وسحر وحسد في الأذن. بسم الله والله أكبر. تحرق كل عقدة عين وسحر وحسد في الأذن. بسم الله والله أكبر. تحرق كل عقدة عين وسحر وحسد في الأذن. بسم الله والله أكبر. تحرق كل عقدة عين وسحر وحسد في الأذن. بسم الله. تحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة. بسم الله. تحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة. بسم الله. تحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة بأمر الله. بسم الله. تحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة بأمر الله. بسم الله. تتحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة بأمر الله. بسم الله. تتحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة بأمر الله. بسم الله. تتحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة بأمر الله. بسم الله. تتحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة بأمر الله. بسم الله. تتحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة بأمر الله. بسم الله. تتحرر وتعالج مسارات السمع المغلقة والمعطلة بأمر الله. أقسمت بالله العلي العظيم على الجهاز العصبي أن يعالج الأذن طاعة لله. أقسمت بالله العلي العظيم على الجهاز العصبي أن يعالج الأذن طاعة لله ويطرد أي أذى فيها. أقسمت بالله العلي العظيم على الجهاز العصبي أن يعالج الأذن طاعة لله ويطرد أي أذى فيها. أقسمت بالله العلي العظيم على الجهاز العصبي أن يعالج الأذن الآن ويطرد أي أذى فيها طاعة لله. أقسمت بالله العلي العظيم على الجهاز العصبي أن يعالج الأذن الآن طاعة لله. أقسمت بالله العلي العظيم على الجهاز العصبي أن يعالج الأذن الآن طاعة لله. أقسمت بالله العلي العظيم على الجهاز العصبي أن يعالج الأذن الآن طاعة لله ويطرد أي أذى فيها. بسم الله. تعالج. بسم الله. تعالج. بسم الله. تعالج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وجعل لكم السمع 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 والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة وهو الذي أنشأ لكم السمع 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 والأبصار والأفئدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا
فجعلناه سميعا بصيرا فجعلناه سميعا بصيرا فجعلناه سميعا بصيرا فجعلناه سميعا بصيرا فجعلناه سميعا بصيرا فجعلناه سميعا بصيرا وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا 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 الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. بسم الله. يسحب الألم بالكامل ويختفي طاعة لله. يسحب الألم بالكامل ويختفي طاعة لله. يسحب الطنين بالكامل ويختفي طاعة لله. تعالج الأذن بالكامل بإذن الله وبأمر الله. تعالج الأذن بالكامل بأمر الله. تعالج الأذن الآن بالكامل بأمر الله. تعالج الأذن الآن بالكامل طاعة لله. تعالج الأذن الآن بالكامل طاعة لله. بسم الله بسم الله بسم الله. أخي الكريم،